عليكم الاخوات. هاد النهار ان شاء الله غنعدلو الحلوى د التمر، حلوى بلديه تطوانيه كتذوب في الفم ان شاء الله. غنحتاجو 2 كيلو د التمر. شوف، من الاحسن ما تشريوش ديك التمر معجون، شريو التمر وزولوا له النوا ديالو وبخروه. كنعملو ملي كنبخرو التمر كنعجنوه شويه، كنعملو له شويه د القرنفل، قولوا معلقه صغيره، معلقه كبيره ديال القرفه، كنزيدوا له شويه ديال الجنجلان، وكنزيدوا له الكركاع. شي نسبه قليله ماشي شي نسبه كبيره، يعني اللي عندكم متوفر في الدار. اختياري الكركاع، اختياري. كنعملوا واحد معلقه كبيره د الزبده، والزبده خصها تكون حيواني، يعني زبده ممتازه. انا بالنسبه لي كنستعمل اولانديسا. معلقه كبيره د الزبده هي هذيك باش غنجمع العجين ديالي د التمر. بسم الله. سمحوا لي، انا كيعجبني نخدم بيدي وكثير في هاد الحلويات هادو. نكمل ان شاء الله الجميع د التمر ديالي ونحربلو ونرجع معكم ان شاء الله. السلام عليكم اخوات. نعملوا العجينه ديالنا د الحلوى التمر ان شاء الله. ملي حربلنا التمر ديالنا غنحتاجو، انا عملت قياس كبير ديال 2 كيلو ديال التمر، غنحتاج معاه كيلو الا ربع ديال الزبده. والعيله د الروايه ديال الحلوى هي الزبده، عندكم تعدلوا اي زبده، الزبده تكون ممتازه حيوانيه، اما كولينور ولا اولانديسا. بالنسبه لي دائما كنستعمل في الحلوى اولانديسا. عندنا هنايا كيلو الا ربع ديال الزبده اولانديسا. كنحتاج معاها تقريبا طاسه ماشي مكموله، طاسه الحجم ديالها هو هذا، ماشي طيسان كبار. سكر كلاصي. بسم الله. كذلك كنحتاجو نفس الطاسه، نفس الكيال ما مكمولهش ديال الزيت. وكنحتاجو نص طاسه بالماء الزهر اللي يكون بالنسبه لي كيعجبني راس القطاره، الماء زهر مزيان على اليد مقطر ان شاء الله. بسم الله. كندلكو الزبده، ومن الاحسن الزبده تكون بحراره الغرفه. كنحاولوا ندلكوها حتى ندخلوا العناصر حتى كترجع بوماد. عاد كنبقاو نضيفوا الدقيق شويه بشويه. بالنسبه لخميره الحلوى ما كتحتاجش هاد العجينه ديالنا. بسم الله. شويه بشويه حتى كيدخل الخليط كينسجم مع بعضو. بحال اللي قلت لكم كترجع الخليط بوماد. عليكم اخوات، احنا رجعنا كيف ما كتشوفوا. ها الخليط ديالنا رجع بوماد، الزبده مع السكر كلاصي والزيت والماء زهر. وعاد غنبقاو نضيفو تدريجيا الطحين ديالنا، والطحين ممتاز حتى هو. بالنسبه لي راه استعملت ميمونه. غنبقى نضيف الطحين تدريجيا حتى نتحصلوا على واحد العجين رطب. نضيفوا الطحين وانتم معايا. بسم الله. نكمل نجمع العجين ديالي وانا معكم. السلام عليكم اخوات، احنا رجعنا. بالنسبه للخليط ديالنا باش جمعناه، ها كيف تحصلنا عليه كيدوب ما شاء الله. ها العجينه ديالنا كيف جات كتذوب تبارك الله. وبالنسبه باش غادي نعملوا الحليوه ديالنا، غادي نشكلوها غير بليبه. غنشبروا واحد الطعم. بالنسبه للطعم كيجي كيدوب المذاق والطيبه. بسم الله. لاحظوا كتشكل معنا الحلوى دغيا. وكنقشوها. هذه هي طريقه الحلوى البلديه ديال التمر الشماليه التطوانيه ديالنا، العريقه والغنيه عن التعريف. صافي كنكملوا النقش ديالنا، كننقشوا من فوق باش ما كتحلش معنا الحلوى.
نكملوا الحليوه ديالنا نقشوها. كنعملوا صينيه ضروري نعملوا لها كاري بالزبده. ها الحليوه ديالنا كي جات معكم كنزلوها في كاري بالزبده. كنعملوا واحده اخرى وحنا ماشي كنكملوا الكميه ديالنا. الحلوى ديالنا هي جات من الفردان، هي غزاله. الحلوى بالنسبه ما كتكونش محمره بزاف، كتبقى شويه اللون ديالها ابيض. كندردروا عليها بالصفايه سكر كلاصي غير من فوق بشويه بشويه. ونتمنى تنال الاعجاب ديالكم وتجربوها ما تندموش، وتصدق معكم ان شاء الله من اول محاوله لذيذه كتذوب في الفم فعلا معشوقه الجماهير. ما تنسوش شير ولايك وابوني.